السلام عليكم جماعة الباك والباك انفورماتيك، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد في درس لاغيتميتيك دون زد. دونك في الفيديو نتاع اليوم ان شاء الله باش نخدموا ان اكزرسيس. L'objectif de cet exercice هو la résolution d'un système contenant des congruences. وفي الاخر بالكل à partir des solutions اللي باش نلقاهم في السيستم S, on va déterminer la plus petite solution entière naturelle x0 de S qu'elle soit divisible par 16. Donc, في question 1, on va résoudre dans Z carré l'équation 23x moins 7y égale moins 6. في question 2, atteindre un système S, x congru à 10 modulo 23 et x congru à 4 modulo 7. Donc, on va démontrer que x est solution de S si et seulement si il existe un couple U et V appartient à Z puissance 2, tel que 23U moins 7V égale moins 6, et x est égal à 10 plus 23i, plus 23u. Donc, on va déduire les solutions de S. Bien sûr, on va déduire à partir du système S. On va déterminer la plus petite solution entière naturelle x0 de S divisible par 16. Donc, l'exercice قدامك حاول انك تعمل بوز على الفيديو، تحاول انك تخدم الاكزرسيس وحدك ومن بعديك ارجع شوف الفيديو باش هكاكا تلقى الكوريكسيون وتعرف شنو هما لي لاكون نتاعك. مرحبا بك من جديد. دونك باش نبداو avec la première question, résoudre dans Z carré l'équation 23x moins 7y égale moins 6. Donc l'équation نتاعنا هذيا elle s'écrit sous la forme ax plus by égale à c. Donc avec a égale à 23, le b est égal à moins 7 ou c égale à moins 6. Donc لازمنا نعرفوا من الأول شنو هما les étapes اللي لازمنا نتبعوهم pour résoudre une équation sous la forme ax plus by égale à c. أول étape نطلع ونحسب ال PGCD de AB. Déjà, باش تكون فما باش يكون un système ax plus by égale à c admis dans Z carré des solutions, لازم D divise C avec D هي ال PGCD de A et B. Donc أول حاجة نعملها نطلع ال PGCD de A et B. On va dire que je vérifie si D divise C, alors notre équation admet des solutions dans Z carré, sinon notre équation n'admet pas des solutions dans Z carré. Deuxième étape, donc بعد ما نطلع ال PGCD نحاول اني نلقى une solution particulière de cette équation. Finalement, نستعمل اللام de Gauss pour déterminer toutes les solutions de l'équation ax plus by égale à c. Donc, باش نبدا بالl'étape الاولى وباش نحسب ال PGCD de AB. Donc A égale à moins 3 و B في l'exemple نتاعنا est égal à moins 7. معناتها باش نحسب ال PGCD de 23 et moins 7 ونسميه D. Donc نعرفوا اول حاجه اللي ال PGCD هو un entier naturel. معناتها لازم نلقاه ديما عدد بوزيتيف. PGCD ما نجمش يكون عدد نيجاتيف. دونك معناتها كي تلقى ال PGCD entre A et moins B, c'est la même chose que dire PGCD entre A et B. دونك نفس الحاجه. دونك كي تلقى موان في ال PGCD معناتها موان في ال A ولا موان في ال B, الموان هذيك تنجم تستغنى عليه. دونك ال PGCD de 23 et moins 7 هو نفسه ال PGCD de 23 et 7. Donc pour calculer ce PGCD, je vais utiliser la méthode de l'algorithme d'Euclide. Je تقول الميثود هذايا؟ الميثود هذه تقول اني نعمل la succession des divisions euclidiennes. Donc كل مرة باش نعمل division euclidienne de diviseur par le reste حتى اللي نلقى ال reste égal à 0. Donc في l'étape الاخر كي نلقى r égal à 0 وقتها ال PGCD باش يكون اخر reste قبل الزيرو. اوكي. دونك باش نبدا بالليتاب الاولى في الالغوريثم دوكليد باش نعمل الديفيزيون اوكليديان دو 23 بار 7. دونك كي تعمل القسمه الاقليديه دو 23 بار 7 باش تلقى 23 ايكال 7 فوا 3 بلس 2. من بعديك باش نعمل الديفيزيون اوكليديان دو ديفيزور 7 par le reste 2. Donc de 7 par 2. Donc باش نلقوا 7 égale à 2 fois 3 plus 1. كيف نقعد ديما نعمل في السكسيسيون نتاع لي ديفيزيون اوكليديان دو ديفيزور بار لو ريست حتى اللي نلقى الريست ايكال 0. ولهنا اوغوزمون في السطر الثالث باش نلقى الريست ايكال 0 خاطر لهنا باش نعمل الديفيزيون اوكليديان دو 2 par 1. Donc 2 égale à 1 fois 2 plus 0. لقيت فيسع لهنا الريست ايكال 0. par la suite ال PGCD باش يكون ايكال الاخر ريست قبل الزيرو معناتها 1. Donc PGCD de 23 et 7 égale à 1. بصفة أخرى نجم نقول اللي 23 et 7 sont premiers entre eux.
Ben, donc là D لقيتها égale à 1 ولا هنا D divise C, divise moins 6. D'accord? Donc 1 divise moins 6. Donc l'équation 23x moins 7y égale moins 6 admet des solutions dans Z carré. ردوا بالنا لهنا كي يبدا البي جي سي دي ne divise pas C. دونك في الحاله هذيا الخدمه نتاعك تقف وتقول اللي ليكواسيون ما عندهاش دي سوليسيون دون زد كاري وتكتب في الاخر اللي اس دو زد كاري ايت ايغال ا لونسومبل فيد. باهي باش نتعدى توا للمرحله الثانيه من بعد ما ثبت اللي ليكواسيون تاعنا عندها ان انسومبل دي سوليسيون دون زد كاري. ليتاب 2 هي اني نطلع اون سوليسيون بارتيكولير دو نوتر ايكواسيون. كيفاش نطلعها ليكواسيون بارتيكولير؟ فما دي ميثود. ينجم مثلا في اكزرسيس يعطيك اون سوليسيون ويقول لك فيريفيي اللي هي سوليسيون بارتيكولير. وقتها تشوف ليكواسيون تعوض الاكس واليكغيك بالسوليسيون اللي مدها لك اي تو فيريفي ديريكتومون. والا فما اون ميثود نجم معناتها نستعملها ديما باش نطلع اون سوليسيون بارتيكولير دون ايكواسيون ا اكس بلس بي يكغيك ايغال ا سي. دونك سيت ايكواسيون ولا سيت ميثود تقول لي اني لازمني نخرج من الديفيزيون اوكليديان الاخرى قبل ما نلقى الغيست ايغال ا زيرو، معناتها مسطر الثاني. دونك باش نخرج لهنا من 7 ايغال 2 فوا 3 بلس 1 ونطلع الغيست. دونك الغيست 1 ايغال 7 موان 2 فوا 3. باهي من بعديك باش نرجع لليكواسيون اللي قبلها ولا الديفيزيون اللي قبلها 23 ايغال 7 فوا 3 بلس 2. كيف باش نطلع الغيست اللي هو 2. دونك من ليكواسيون هذايا باش نطلع الغيست. دونك 2 من ليكواسيون هذايا est égal à 23 moins 7 fois 3. داكوغ؟ دونك تويكا باش نستعمل الديفيزيون اللي عملتها قبيليك اللي هي 1 ايغال 7 موان 2 فوا 3 وباش نعوض ال 2 بالاكسبرسيون اللي لقيتها في الليني 2. دونك باش نرجع للليني 1 للديفيزيون اوكليديان الاولى وين طلعت الغيست وباش نبدل ال 2 بالريزولتا اللي لقيتها في الليني 2. دونك باش نلقى 1 ايغال 7 موان 2 اللي هي باش نبدلها بال 23 موان 7 فوا 3 فوالا كيما هكاك اونتر دو بارونتيز فوا 3. دونك باش نعمل لهنا بعديك ان ديفلوبمون. دونك عندي لهنا موان 23 فوا 3 ومن بعديك عندي موان 7 معناتها بلس 7 فوا 3 فوا 3 معناتها بلس 7 فوا 9. دونك باش نلقى 1 ايغال 23 فوا موان 3. هذا الديفلوبمون الاول اللي عملناه. في الديفلوبمون الثاني لقينا بلس 7 فوا 9 وعندي لهنا بلس 7 دونك تجي 7 فوا 10. دونك في ليدونتيفيكاسيون هنا مع ليكواسيون هذايا لقيت 23 فوا اكس افيك اكس ايغال موان 3. عندي لهنا موان 7 y اور لهنا عندي بلس نقولها بعطيك حل. دونك عباره لهنا لقيت y هي 10 والا موان 10. لهنا عندي موان 6 or لهنا عندي ايغال 1. دونك لهنا جو دوا ملتيبليي توت ليكواسيون بار موان 6 باش نلقى الريزولتا ايغال ا موان 6. دونك 1 fois moins 6 تجي moins 6. 23 fois moins 3 كي تضربها في الموان 6 الموان 3 برك تضربها في الموان 6 باش تلقى 23 fois 18. كيف 7 fois 10 fois moins 6. donc 10 fois moins 6 تجي moins 60. ديجا الموان لهنا هيك ظهرت. دونك عندي لهنا moins 7 y لهنا عندي moins 7 fois 60 donc y égale 60 ولهنا تحصلت في الريزولتا égale moins 6 خاطر ضربنا كل شيء fois moins 6. دونك عباره نلقى لهنا x0 égale à 18 ou y0 égale 60. Donc le couple x0 y0 يمثل une solution particulière de l'équation E 23x moins 7y égale moins 6. Donc كملت مع l'étape 2 طلعنا une solution particulière de notre équation. Donc تويك باش نمشيو للétape 3 اللي هي اخر étape وباش نطلع l'ensemble des solutions de l'équation interne. Ben, لهنا bien sûr باش نستعمل la lemme de Gauss. وكيفاش نطلعوها تويكا l'ensemble des solutions نتاع l'équation interne. دونك الخدمه اللي باش نخدمها تويكا هي خدمه تعاودها كل مره كيل كو سوا ليكزامبل اللي يجي قدامك. دونك باش نعاود من الاول نكتب l'équation principale نتاعي 23x moins 7y égale moins 6. Et comme x0 y0 est une solution particulière de E,
donc x0, y0, elle vérifie l'équation 23x moins 7y égale moins 6. Par la suite, 23x0 moins 7y0 est égal à moins 6. Donc, عبارة ولات عندي لهنا سيستم فيه deux équations. من بعد هيك باش نعمل ligne 1 moins ligne 2 معناتها باش نعمل soustraction entre ligne 1 و ligne 2. Donc 23x moins 23x0 كي تحط 23 en facteur باش تقعد لك x moins x0 moins 7y moins donc باش تولي plus 7y0 نخرجوا moins 7 en facteur باش تقعد لنا y moins y0 égale moins 6 moins 6 donc 0 خاطر moins 6 plus 6 est égal à 0. باهي باش نهز تويك moins 7 fois y moins y0 للممبر الثاني نتاع l'équation باش تبقى لي 23 fois x moins x0 est égal à 7 fois y moins y0. ونعرفوا déjà من الكيستيون 1 من الكيستيون ولا من l'étape 1 que 23 et 7 sont premiers entre eux. Donc ces deux conditions نجم نطبق بهم اللام de Gauss باش نلقى 23 divise y moins y0. donc لهنا طبقت اللام de Gauss. نجم bien sûr تكتب 7 divise x moins x0 donc تخدم بهذايا والا ب 7 divise x moins x0 c'est la même chose. باهي تويكا باش نستعمل définition تاع الكور. اش معناتها a divise b. donc a divise b si et seulement si b égale à k fois c avec k appartient à z. donc 23 divise y moins y0 donc y moins y0 égale à 23 fois k avec k appartient à z. par la suite y égale y0 plus 23k وديما لازم نحط k appartient à z. باهي لهنا باش نبدل ولا باش نعوض y0 ب 60 donc باش نلقى finalement y égale 60 plus 23k ولهنا طلعت déjà l'y. donc انا مطالب باش نطلع l'ensemble des solutions de cette équation معناتها لازمني نطلع الكوبل x et y. donc طلعت الy قعدت لي الاكس. منين باش نجيبها الاكس نطلعها من ليكواسيون برينسيبال نتاعي. دونك باش نعوض ليكغيك ب 60 بلس 23k باش نلقى اون ايكواسيون فيها ان انكونو اكس باش نحاول اني نطلع لانكونو اكس وهكاك نكونوا طلعنا الكوبل اكس اي سوليسيون دو او. باهي دونك باش نرجع ليكواسيون 23x moins 7y égale moins 6 وباش نعوض كيما حكينا ليكغيك ب 60 بلس 23k. باهي لهنا باش نعمل ديفلوبمون دونك moins 7 fois 60 plus moins 7 fois 23k باش نلقى 23x égale بالطبيعه هذوما الكل باش نجيبهم للشيره الاخرى من بعد. دونك moins 7 fois 60 دونك باش نهزها للشيره الاخرى le moins 6 باش تقعد وال moins 7 fois 23k باش نهزها للشيره الاخرى. دونك moins 7 fois 60 تجيني moins 420 دونك في الشيره الاخرى تولي 420 تولي avec سيني بلس وكيف كيف moins 7 fois 23k تجي 161k كي نهزها للشيره الاخرى باش تقعد 161k avec un signe plus. donc 420 moins 6 تجي 414 كي تقسمها sur 23 باش نلقاو 18 و 161 كي تقسمها sur 23 باش تلقى 7 بالطبيعه 7 فوا k. دونك لهنا لقينا الاكس x égale à 18 plus 7k. فوالا دونك لقيت x égale 18 plus 7k لقيت قبلها y égale 60 plus 23k دونك معناتها لقيت الكوبل اللي يمثل السوليسيون دو ليكواسيون 23x moins 7y moins 6 دونك الكوبل هو x y avec k appartient à z. باهي باش نتعداو تويكا للكيستيون 2. في الكيستيون 2 عطاني ان سيستيم دو كونغريونس. donc x congru à 10 modulo 23 ou x congru à 4 modulo 7. طلب مني لهنا de démontrer que x est solution de S si et seulement si il existe un couple U et V appartient à Z puissance 2 tel que 23U moins 7V égale moins 6 et x égale 10 plus 23U. معناتها من السيستم هذايا اللي فيه دي كونغريونس باش نتحصل على équivalence avec un deuxième système اللي فيه uniquement des équations من غير des congruences. باهي لهنا باش نبين x solution de S si et seulement si il existe U et V tel que. donc منين باش نخرج لهنا يا اما باش نخرج من x solution de S ونخدمها avec des si et seulement si والا باش نخرج من السيستم الثاني وكيف كيف نخدم des si et seulement si باش نخلط في الاخر لل x solution de S. donc لهنا باش نخرج من الكونديسيون الاولى x solution de S باش نقعد نخدم ديما si et seulement si حتى اللي نخلط للسيستم
هذا. باهي اش معناتها x solution de s؟ معناتها x elle vérifie le système s. معناتها x congru à 10 modulo 23 et x est congru à 4 modulo 7. باهي نرجعوا كيف للديفينيسيون تاع الكونغريونس. اش معناتها x congru à 10 modulo 23؟ دونك معناتها 23 divise x moins 10. كيف لهنا x congru à 4 modulo 10 معناتها 7 divise x moins 4. دونك لهنا جي ابليكي définition نتاع الكونغريونس. باهي اش معناتها 23 divise x moins 10؟ معناتها x moins 10 égale 23 fois u fois un nombre u اللي هو appartient à z. 7 divise x moins 4 معناتها x moins 4 égale à 7 fois v. دونك لهنا استعملت u et v. نجمو نستعملو k et k prime لكن استعملت u et v باش نخلط لهنا للريزولتا خاطر السيستم الثاني مكتوب en fonction de u et v. بطبيعة الحال avec u et v appartient à z carré ولازمنا بالطبيعة نكتبوها ديما. باهي اش معناتها x moins 10 égale 23u؟ دونك نهز ل moins 10 للشيرة الأخرى باش نتحصل على x égale à 10 plus 23u كيف x égale à 4 plus 7v في l'équation 2. دونك من بعد هيك دونك شو لقيت لهنا؟ لقيت x égale à 10 plus 23u. ديجا هذيك هي الكونديسيون الثانية في السيستم فينال اللي لازمني نخلط له. بقات الأولى تويكا. دونك الأولى مادام لهنا عندي x égale ولهنا عندي x égale دونك x égale à x. دونك 10 plus 23u égale à 4 plus 7v. دونك ليكواسيون الأولى سي بون خلطت لها. وليكواسيون الثانية باش نحاول نكتبها سو لا فورم 23u moins 7v égale moins 6. ولهنا سي تري سامبل خاطر يكفي لهنا اني 7v نجيبها للشيرة الأولى و10 نهزها للشيرة الثانية نتاع ليكواسيون باش نلقى الريزولتا نتاعي كيما هي بالضبط. دونك x égale à 10 plus 23u هذايا خليتها كيما هي 23u 7 plus 7v جبتها للشيرة الأولى ولت moins 7v 4 moins 10 égale moins 6. دونك بروبليم ريزولو. واضح؟ دونك لهنا خرجت من x solution de s. خدمت كل مرة avec si et seulement si خلطت للآخر. Il existe un couple u et v appartient à z puissance 2 tel que 23u moins 7v égale moins 6 et x égale à 10 plus 23u. B. نتعدى تويكا directement la question B. À partir de la question A, je vais déduire les solutions du système S. معناتها système اللي فيه الكونغريونس. B. شنو لقينا نحن؟ لقينا système S est équivalent لل 23u moins 7v égale moins 6 ou x égale à 10 plus 23u. Donc هذا لقيته في الكيستيون 2A. Ben, وش نعرف آخر؟ نعرف اللي d'après la question 1, les solutions de l'équation interne sont u égale 18 plus 7k et v égale 60 plus 23k. Donc لهنا نلاحظ لهنا في l'équation هذايا اللي هي تمثل تقريبا نفس l'équation هذايا juste u و v تعوضوا بالx و y. Donc مادام x و y هي solution de cette équation, donc u et v باش تكون solution de l'équation 23x moins 7y égale moins 6. معناتها la première solution de l'équation الأولى هذايا هي u égale 18 plus 7k اللي ديجا مطلعينها في الكيستيون 1 والدوزيام solution هي v qui est égale à 60 plus 23k bien sûr avec k appartient à z. باهي طلعت لهنا دونك نبدل لهنا دونك نبدل في الاكس ايجال 10 بلس 23 u. دونك لهنا ما عنديش الفي اوغوزمون في ليكواسيون هذايا معناتها الكالكول باش يكون اخف برشا. دونك باش نعوض الاو لهنا بالسوليسيون 18 بلس 7k دونك باش نلقى اكس ايجال 10 بلس 23 فوا 18 بلس 7k بيان سور ديما افيك k ابارتيان z. دونك كي نعمل ان ديفلوبمون لهنا باش نلقى اكس ايجال 10 plus 23 fois 18 اللي هي 414 plus 10 424 وبعديك 23 fois 7 تجي 161 بالطبيعة fois k avec k appartient z. ولهنا j'ai déduit les solutions de S خاطر les solutions de S هما الx ولقيت لهنا الx égale 424 plus 161 fois k avec k appartient z. وما ننساش بالطبيعة باش نحط S dans z اللي هي la solution du système S. Voilà comment résoudre un système contenant des congruences. La question الأخراني اللي هي déduction déjà من question 2b. On veut déterminer la plus petite solution entière naturelle x0. Donc لهنا واضح اللي solution لهنا يحبها entier naturel معناتها appartient à n. Donc c'est une solution de système S اللي ديجا طلعنا السوليسيون تاعو وتكون divisible par 16. معناتها السوليسيون تاع système S نتاع قبيليك
نحب نطلع اقل ولا اصغر سوليسيون تكون اونتي ناتوريل مش غولاتيف. لهنا اون كونديسيون عطاني اللي السوليسيون هذه لازم تكون اونتي ناتوريل، والكونديسيون الثانيه لازم سيت سوليسيون سوا ديفيزيبل باغ 16. دونك نذكركم بالانسومبل دي سوليسيون تاع السيستيم اس نتاعنا لقيناه 424 بلس 161 فوا ك افيك ك ابارتيان زد. دونك هذه هي السوليسيون تاع السيستيم اس نتاعنا. باهي لهنا كيفاش نطلع اصغر سوليسيون دو سو سيستيم. دونك لهنا باش نبدا باصغر اعداد. دونك خاطر طلب مني لهنا اني نطلع اصغر سوليسيون. باهي لهنا باغ اكزومبل كي تبدا تجرب وتعوض مثلا الكا نقولوا مثلا باغ موان 5، نجم تبداها بالموان 6 بالموان 7، نبداو ديما باصغر عدد. دونك جرب لهنا بدل كا بالموان 5. دونك كي تحسب باش تلقى الاكس نيجاتيف. باهي امشي تويك للموان 4، كي تعوض الكا بالموان 4 كيف باش تلقى الاكس négatif. Donc, madame fait le moins 5 pour k égale moins 5 et pour k égale moins 4, x est négatif. Donc, c'est logique انك تعوض الكا بعدد يكون اصغر من moins 5 باش تلقى ديما الاكس négatif. même حتى كي باش تبدا pour k égale moins 3 باش تلقى الاكس moins 59 اللي هي négatif. Donc, déjà عدد négatif n'appartient pas à n. معناتها في الحالة الكل وقت اللي الكا تكون moins 3 ولا moins 4 ولا moins 5 ولا moins 6، d'une façon générale وقت اللي تاخو كا inférieur ou égal à moins 3 في الحالات هذوما الكلهم باش تلقى الاكس نيجاتيف. اور هو طلب مني انتي ناتوريل دونك لازم يكون بوزيتيف. دونك لي كا بور كا ايجال موان 3 وانت ماشي ولا وانت جاي معناتها العدد الكلهم تاع كا اللي يكونوا اصغر من موان 3 انفيريور او ايجال موان 3 هذوك من كلهم اليميني خاطر كي تحسب الاكس باش تلقاها نيجاتيف. دونك لهنا باش نبدا avec k égale moins 2. Donc باش نجرب لهنا pour k égale moins 2. Donc كي نعوض لهنا الكا بالموان 2 في السوليسيون x باش نلقى x égale 102. Or 102 ماهيش divisible par 16. Donc كيف pour k égale à 2 c'est éliminé. باهي pour k égale moins 1 كيف كي تعوض k بالموان 1 في السوليسيون x باش تلقى x égale 263. Donc كيف 263 elle n'est pas divisible par 16. Pour k égale à 0 باش تلقى x égale 424 n'est pas divisible par 16. تقول لي وين باش نكمل؟ دونك لهنا لازم تكمل خاطر هو ديجا طلب منك اصغر اونتي ناتوريل كي باش تلقاه لازم يكون divisible par 16. دونك لهنا عباره لوجت على اول اونتي ناتوريل ولا لوجت على اول انديس كا اللي كي نعوض به لهنا باش نلقى الاكس بوزيتيف. دونك اللي قبلوا الكل ما ناخذوهمش خاطرهم الكلهم نيجاتيف n'appartient pas à n. دونك اول عدد pour k égale à 2 نلقى الاكس بوزيتيف نلقاه ماهوش ديفيزيبل باغ 16. تعديت للي من بعده pour k égale à moins 1 pour k égale à 0. دونك لازمك تتعدى pour k égale à 1 pour k égale à 2 pour k égale à 3 حتى اللي تلقى اول اونتي ناتوريل اللي هو اصغر اونتي ناتوريل يكون ديفيزيبل باغ 16. دونك لهنا كي تقعد تجرب pour k égale à 1 pour k égale à 2 pour k égale à 3 حتى pour k égale à 7 الكلهم باش تلقاهم x n'est pas divisible par 16. دونك كي تاخو اخر حاجه pour k égale à 8. دونك كي تعوض لهنا في الاكس الكا باغ 8 باش نلقاو x égale 1712. دونك 1712 est divisible par 16. دونك اصغر اونتي ناتوريل x0 qui soit solution de l'équation ou du système S وفي نفس الوقت يكون divisible par 16 هو 1712. Ok, donc لهنا conclusion, la plus petite solution antinaturelle x0 de S divisible par 16 est 1712. ما فماش une autre méthode, donc c'est l'unique méthode انك تقعد ديما تجرب تاخذ من اصغر الاعداد الناتوريل x0 وتبدا تقدم بشويه وكل مره تيفيريفي في الاكس اسكو الاكس وقتها اي ديفيزيبل بار 16 او نو حتى اللي تتحصل وتطيح على اول اونتي اللي هو اصغر اونتي ناتوريل x0 اللي يبدا سوليسيون دو اس وفي نفس الوقت ديفيزيبل بار 16. فوالا دونك هذا هي الاكزرسيس نتاعنا. لوبجيكتيف برينسيبال كان ان نلقاو لي سوليسيون ولا لونسومبل دي سوليسيون نتاع ان سيستيم اللي يخدم بالكونغريونس. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوا الاكزرسيس وكالعاده حاولوا انكم تعاودوا تخدموه مره اخرى من غير ما تشوفوا الكوريكسيون. اي بون شانس وربي معكم.